OK، السلام عليكم. كما عرفنا ان التوانسة من خلال هذيك قافله الصمود بينوا على الاخلاق ديالهم. اللي ما عرفش اخلاقهم حاليا دابا كيعرفها مزيان. ولديك الاشاعة اللي كانت منتشرة عليهم في واحد الوقت سابق انهم شعب مثقف وكيقرا وواعي وطاطا وماما وفافا، كلها اكتشفنا جميعا انها خرافه، وانهم ناس اللي يعني الوضاعه. وغادي نجيب لكم نموذج من الوضاعه التونسية، نموذج حي من الوضاعه التونسية باش تعرفوا مع من حنا. المهم نشوفوا هذه الفيديوهات ورجعوا للتعليق. اكيد كاملين شفتوا الفيديو ديال هاد الطلاب التونسي في الرحبيه رحمه والديه كيشبيك يا معلم، والدربوقه ديال اختو لسيدو الجزائري. مرأة مغربية جارته في فرنسا دارت الطعام، وحنا معروف علينا الكرم والجود من الزمان، وكنتفكروا جيراننا العرب المسلمين في اوروبا وهنايا في بلادنا. صيفطت لي شي شوية ديال الطعام للدار، خدا داك الطعام ودار عليه فيديو انا ما ناكلش الماكلة ديال المغربيات حيت كيسحروا. وقبل قبل هذا الفيديو اللي دار واحد الفيديو على العائلة ديالو كيبكي، حيت حتى واحد من العائلة ديالو ما بغاوش يستقبلوه في فرنسا ولا يوقفوا معاه. عاد عرفت علاش، حيت انت يا خبيت، انت من شر ما خلق، انت القذاره بنفسها، عليها ما بغاوش يوقفوا معاك. انت من الناس يديروا فيك الخير كترجع ليهم الشر والسوء. ها علاش ما بغاوش العائلات ديالك يوقفوا معاك وتبراو منك، وهذا من حقهم. انا كنرفع ليهم القبعة. حتى جات كلبه فرنسية هي اللي هزتك من الشارع. تشوفوا الاخلاق ديال المغاربة مساكن اللي دائما كيديروا الجود والكرم فيما كانوا، حيت عايشين وكبروا في الخير. اما هاد الطلابه وهذا في الرحبيه رحمه والديك، هذا ما توقفش معاه وما تهضرش معاه، وما بالك عاد دير معاه الخير. وحسبنا الله ونعم الوكيل. اما هي راه ربحاتك الدنيا واخره. المشكل ديالك نتايا غادي تبقى ديما عايش في صدقه. اما هي في واحد ال position اللي كتصدق، هي اللي كتمد، ماشي اللي كتمد يدها باش يعطيوها، كتمد يدها باش تعطي هي. وعاشت المملكة المغربية الشريفة. المغاربة راهم خوتي، بصح راني ما ناكلش ماكله من عند امراة مغربية غير متزوجة، الله غالب. جارتنا مغربية جات عندها اختها من البلاد، حبوا يضيفوني على الماكلة، كي قلت لهم لا راني نخدم ما نقدرش نجي، بعثوا لي plat كامل، plat كبير فيه الماكلة، بصح انا متاكد اللي هذايا فيه السحور باش انا نتزوج اختها. نحترمهم المغاربة راهم خوتي بزاف واصدقائي واحبابي واهلي وناسي، بصح سمحولي راني ما ناكلش ماكله من عند امراة مغربية غير متزوجة، ما ناكلش الماكلة تاعها، سمحولي. بالرغم اللي انا روحت من الخدمة وما تغديتش، نعطيه الدجاج، ها الدجاج ياكل الدجاج. فهمتي وجه الجرانه راس دينا بور تتداوي وكتلوح في نعمه ربي في الارض. انا بغيتك التوفيس، انا بغيتك الشاليل. ايوا حنا سحارات، حيت هربنا على بنات بلادك بزاف، هربنا عليهم بنقانه، نقيين عليكم، هربنا عليهم بالاصاله، بالحضارة، بتربيتنا. حنا بنات السادس وبزاف عليك. شتي انت انا هكا شارفه وما ناخدكش حتى في سبيل الله، ما نضركش حتى على الشتا. وانت اختي اللي مصيفطه ليه الماكلة، شتي الفيديو صافي برد قلبك. هذيك الماكلة اللي مصيفطه ليه صيفطها لولاد بلادك، عطي لولاد بلادك. مقابلين الهيطو كاين وكالين رمضان بغيتو ياكل فيه الرهج، انا بغيتك تاكل فيه الرهج يا مسخوط الوالدين، باين عليك مسخوط حيت نكار الخير. غادي تقي شر من احسن، هذا هو الشر بعينيه. بغيت تطلع على ظهرنا، حيت فين ما كتشوف الراية ديال المغرب والمغربيات الفيديوهات طالعين، راه تصورها الوز، ما نخسرش الهضرة في هذا الفيديو، تصور الوز، تدخل من هنا وتخرج من هنا. سحارات وبزاف عليكم يا وكالين رمضان يا الكفار. المغاربة راهم خوتي، الصح راني ما ناكلش ماكله من عند امراة مغربية غير متزوجه، الله غالب. جارتنا مغربية جات بح عندها اختها من البلاد، جات عندها اختها من البلاد، حبوا يضيفوني على الماكلة، كي قلت لهم لا راني نخدم ما نقدرش نجي، بعثوا لي plat، بعثوا لي plat كامل، plat كبير فيه الماكله، بصح انا متاكد اللي هذايا فيه السحور باش انا نتزوج اختها. نحترمهم المغاربة راهم خوتي بزاف واصدقائي واحبابي واهلي وناسي، بصح سمحوا لي راني ما ناكلش ماكله من عند امراة مغربية غير متزوجة، ما ناكلش الماكلة تاعها، سمحوا لي بالرغم اللي انا روحت من الخدمة وما تغديتش. غير كجواب على هذا الحقير هذا اللي كيستهدف المراة المغربية بصفة عامة، لانك كان فيه السحور كيف ما كيقول، وهذا الانسان هذا فيه خوف الله، اول حاجة ما كانش غادي يعطيه لهذوك الطيور. ثاني حاجة هي ان هذا السيد هذا مستهدف المراة المغربية باش يطيح من القيمة ديالها ومن الكرامة ديالها، وهذا الشيء هذا اللي ما عمركم غادي توصلوه، لان المراة المغربية سول عليها العالم كامل. انت كتونسي راه يتجمعوا التونسيات كاملين تعصرهم ما يعطيوكش مراة مغربية وحده، سول على هذا الشيء. ثاني حاجة كو كان فيك الانسانية وكتدعي ان هذاك الطعام فيه السحور، اول حاجة ما كنتيش غادي توثقوا بالفيديو، وكانت عندك كرامة هذاك الشيء ما كانش غادي توثق بالفيديو، ولكن ملي درتي الفيديو راك بينتي النية ديالك، لعنه الله وعليكم. المغاربة راهم خوتي، الصح راني ما ناكلش ماكله من عند امراة مغربية غير متزوجة، الله غالب. جارتنا مغربية جات بح عندها اختها من البلاد، جات عندها اختها من البلاد، حبوا يضيفوني على الماكلة، كي قلت لهم لا راني نخدم ما نقدرش نجي، بعثوا لي plat، بعثوا لي plat كامل، plat كبير فيه الماكلة، بصح انا متاكد اللي هذايا فيه السحور باش انا نتزوج اختها. نحترمهم المغاربة راهم خوتي بزاف واصدقائي واحبابي واهلي وناسي، بصح سمحوا لي راني ما ناكلش ماكله من عند امراة مغربية غير متزوجة، ما ناكلش الماكلة تاعها، سامحوا لي بالرغم اللي انا روحت من الخدمة وما تغديتش. نعطيه الدجاج، الدجاج ياكل، الدجاج ياكل، قول الدجاج اسمح لي ونشوفوا السحر اذا بان في الدجاج ولا. اذا الدجاج اصبح مسحور صافي هذيك هي السحر. أنا عام 2020 كليت عند واحدة مغربية، بقيت 15 يوم وأنا نحلم بها، بنت عزباء. يا خويا احدي راسك من السحور واحدي راسك من كل، وتحيا المغرب. أواه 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 إوا خليها السواعدة يهضروا العراقيين ويهضروا غا الناس خوشة. ويلي تضحكيش وليتي تهضر تونسي يعني اش عندك التونسي باش تخاطف عليك المراة المغربي كاش بغاتك؟ ويلي امي امك اخويا كتلصق في اللي قاتك. ها انا ما في كاع من عير تونس كاملة، والله حشومه عيب ماشي سميتو حوته تخنش الشواري، لا عيب. انت نعيرك عتا، انت خاصك تجلس وتفكر، غتقول المغربيات نهار بغاو يخرجوا على بلادهم مشاو للسواعده والاماراتيين والقطريين وضربوا في ميريكان وفي الالمان هبط عندي الطالقان وتشوف الدرقات وتشوف هاد منهم راه زيان النيت، ولكن ما قدرش انا تونسي ولا كاين الفاطشه وكقصير وكاكو خضر ما تعرفش تهضر ومربي دجاج وعندك ويلي مغربي كاع نهار تبغي تريق وتبغي غتمشي واحد عنده دجاج ويلي وتهبط على الفقيه بن صالح. عرفتي اش عندنا حنا في البلاد؟ ويلي هو كيديروا الدراري. سير اخويا قبل ما نهبطوا كل بلاد تسرح لينا غنيمات وتسرح لينا، سير سير قبل ما نبقى نقدوا لتونس كاملة. يا ويلي قال لهم المغرب كاع سحارات، تكون عندك البينكا وجايبها طول وعرض احتبانه تقصيور وتكون نيت زويوكن حتى حالتك باغي تلصق مع مالي الكوادم وداكشي ما عندك حتى علاقة لا سميتو. اي ويلي لا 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 انا كنعرف بنات بلادي، شتيك والله ما نكذبش عليك، انا نعرف بنات بلادي والله نهار يبغيو شي واحد حتى لو زرقات ولعبات مع شي تونسي خاص يكون دكتور، شي واحد شخصية، شي واحد مول المستوى، شي هذا دجاج انا ندير الدجاج. واحد النهار حلمت بوحده، ياك حلمتي بها وما خاتكش، ياك حلمتي بها قلتي سحرات لك، يكون سحرات لك وراك جالس كتشطب ليها ولا كدير لها في المسمن دابا في الكوزينة. سير سير غنوريك شي فيديو قاد ديال شي مغربي قات واخدين توانسة، حق الله العظيم لا مدخلها للكوزينه وتقول لي صوب لي كاع صوب لي الكسكسو ديالكم ودايره لينا فراجه كنضحكوا عليه بحال كتا نضحكوا عليك سير الله يهديك سير، ما بغيتش نبقى نعاير في تونس كامل، احتراماتي للتوانسه، ولكن هذا قول لي شد فمو قبل ما نوصل معاه لشي حوايج خايبين. انا نشد فيهم كامل، لانه كما شفنا كما دوزت لكم في هذه القناة انه كانوا دايرين علينا حمله كبيرة ومازال لحد الان، لقيتهم مازال كيهضروا في المغرب والمغربيات والمغاربة والملك، مازال ما بغاوش يعطيونا اتساع. بالاخر ما بغاوش يعطيونا اتساع ومازال نجبدوهم عاوتاني، ولكن غير صبر. المهم نردوا على هاد خونا هذا. اولا وقبل كل شيء، سير اخويا دير الهمه والشان لبنات بلادك اللي الكرغولي عفط عليهم ودار فيهم ما بغى، وكيخرج من قلب بلادك يقول لهم انا جاي على حساب الدربوكه، جاي على حساب الدربوكه، يعني جاي على حساب بنت بلادك يدير فيها ما بغى. هادي واحد. سير اودي رد الشرف لبنات بلادك اللي راهم الشرف ديالهم ولا على كل لسان، كلشي ولا يهضر فيه، même احقر انسان في العالم اللي هو الكرغولي ولا كيهضر في الشرف ديالو ولا يلعب به كيما بغى. ها واحد. جوج، دابا وحده مغربية غادي تجي تجري باش تديك انت على اساس انت شنو؟ انا العلم ديالي انك حراق، يعني لا مستقبل لا ماضي لا حاضر لا حتى شي حاجة، زايدي في هاد الدنيا، زايد غير زايد بحال شي وحدين اخرين، اي زايد. علاش تديك على زينك؟ كمارتك دايرة بحال الغيس، كوفرة في الغيس، هادي هي كمارتك، على الطولة ولا التجريده ولا شي حاجة، ما بحال كره الثلج هكايا، ما عندك لا قدام لا لور لا والو، ما عندك شي حاجة اللي الوحدة يعني تجري عليك، يعني تجري تديك. شنو عندك؟ ما عندك والو، لا فلوس عندك، لا زين عندك، لا اصل ولا فصل عندك، ولا اخلاق عندك. راه باينة من هذا الفيديو هذا راه لا اخلاق لا زمر. علاش تديك اي وحده كما كانت؟ خلينا من القوريات المسخات هذوك راه عادي كيديو اي حشرة في الطريق كيديوها، مغربية مأصله او اي وحده عندها اصل وفصل ما عادش تشوف من جهتك كاع اصلا. ثالث حاجة والاخيرة، هاد الشيء اللي كيديروا دابا التوانسة راه ماشي صدفة، ماشي شي حاجة اللي هي عابرة ولا واحد يسخن عليه راسو، هادشي منظم ومصاوب ومريقل، وكل شوية كيخرج علينا شي تونسي بشي هضره ماشي تا لهيه، ولا كيصاوب لك شي فيلتر ماشي تا لهيه، اولا كيبقى يخرج يقول لك حكا ما حكا المغاربة هكا وهكا. باش كيكملوها ويجملوها انه كنبغي المغاربة خوتي، المغرب عزيز عليا ولكن الصحراء ماشي ديالكم، المغرب عزيز عليا المغاربة خوتي ولكن الملك ديالكم كذا وكذا، المغرب عزيز عليا والمغاربة خوتي ولكن المغربيات كذا وكذا الى اخره. عرفتم فين كيفكرني هاد الطريقة هذه؟ الكراغله. الكراغله هذه هي الحيلة ديالهم اللي كان واحد الفترة طويلة كيديروها. المغاربة كنبغيوهم وخوتي والمغرب كنبغيه ولكن الصحراء ماشي ديالكم، حقا المغاربة خوتي والمغرب كان محماق عليه ولكن الملك ديالكم كذا وكذا وكذا وكذا، وهي ماشي. ديك السينتا راه قديمة، والتوانسه وقديمة حرقوها قبلكم الكراغله. داكشي اللي قراوكم الكراغله راه قديم، راه عقنا به، راه قديم عفن كاع، ريحتو طالت. جيبوا شي اسلوب جديد، واخا نعرفكم ما عندكمش الابداع كلشي كتشفروا بحال خوتكم، جيبوا شي اسلوب جديد لعل وعسى تقنعونا به. الى ذلكم الحين مازال نجيب لكم، مادام جبتو بنات بلادنا جبتو بنات بلادكم، العين بالعين والبادئ اظلم. فيديو قادم ان شاء الله جاي في الطريق، نهضروا على الدربوكه التونسية. السلام عليكم.